وبناء عليه الامم المتحده قررت تعمل مؤشر سمته مؤشر التنميه البشريه، واللي بيه بتقيس شويه عوامل زي لا مؤاخذه الاوضاع السياسيه والاقتصاديه. هو ده اللي عندي. اهلا بيكم مره تانية. عمرك سمعت عن مصطلح الموارد البشريه؟ طب عمرك سمعت عن مصطلح التنميه البشريه؟ طيب وتطوير الذات؟ طب عمرك سمعت عن مصطلح علم النفس التنموي؟ انا عمرو عواد، وفي حلقه النهارده هنفك التشابك اللي حاصل بين مصطلح الموارد البشريه ومصطلحات التنميه البشريه واخواتها. اولا كده لازم نبقى عارفين ان مصطلح اداره الموارد البشريه هو التعريب للمصطلح الانجليزي Human Resource Management، وعلى قد ما الموضوع يبان سهل وبسيط بالنسبه لاداره الموارد البشريه، المشكله بتظهر لما بنيجي لمصطلح التنميه البشريه، واللي ممكن يكون تعريب لثلاث مصطلحات انجليزيه. الهيومن ديفلوبمنت بيتم تعريبها بالتنميه البشريه، كمان مصطلح الديفلوبمنت سايكولوجي بيتم ترجمته بعلم النفس التنموي، وكمان احيانا بيتم تعريبه بالتنميه البشريه. اخيرا صاحب السمعه السيئه البيرسونال ديفلوبمنت او تطوير الذات، واللي كمان بيتم تعريبه في وطننا العربي بمصطلح التنميه البشريه. يلا بينا مع بعض نفهم ايه قصه المصطلحات دي. الهيومن ديفلوبمنت او التنميه البشريه هو مصطلح اقتصادي بحت. اول ما ظهر كان بعد الحرب العالميه الثانيه، لما دول العالم فاقت من الدمار البشري اللي حل عليها وعلى شعوبها، فقررت تسيبها من كار الحرب ده وتبتدي تبص لنفسها ولشعوبها شويه. والمصطلح ده ليه شويه تعريفات، اهمها ان هو تطوير حياه الافراد عشان يعيشوا حياه اطول وصحيه اكتر، ويكون عندهم تعليم جيد وصحه جيده. وبناء عليه الامم المتحده قررت تعمل مؤشر سمته مؤشر التنميه البشريه او الهيومن ديفلوبمنت اندكس، واللي بيه بتقيس شويه عوامل زي الاوضاع السياسيه والاقتصاديه والتعليميه والمعيشيه، مستوى الرواتب وجوده التعليم. سامعك يا اللي بتسال، اللي هم بيحسبوا المؤشر ده ازاي؟ المعادلات اللي موجوده على الشاشه بتعرفك ازاي بيتم حساب المؤشر ده عن طريق هيئه الامم المتحده. وبناء على التعويذه اللي انت شايفها على الشاشه بيتم تصنيف الدول، وبتيجي دول زي النرويج، ايرلندا، سويسرا وهونج كونج وايسلندا في المراتب الخمسه الاولى، وبتيجي دول زي بروندي، جنوب السودان، تشاد، جمهوريه افريقيا الوسطى، النيجر في الدول الخمسه الاخيره. وبالمناسبه مصر بتيجي في المؤشر ده في المرتبه ال 116. نيجي للمصطلح الثاني وهو الديفلوبمنت سايكولوجي، وده مصطلح من ضمن مصطلحات علم النفس، واحيانا بيتم تعريبه كمان بمصطلح التنميه البشريه، وده لانه في الاساس بيهتم بتطور البشر على مستوى حياتهم، وكان في البدايه بيهتم فقط بالرضع والاطفال، وبعد كده شد حيله وابتدى يهتم بمراحل تطور الانسان لحد الشيخوخه. يعني الديفلوبمنت سايكولوجي ده ملوش علاقه بموضوع غمض عينك وتخيل انك تصعد سلالم المجد وستجد في نهايتها كل احلامك قد تحققت. الحقيقه ان المصطلح ده ملوش اي علاقه باللي احنا سمعناه ده، والكلام ده في الغالب بينتمي للمصطلح الثالث اللي هنتكلم عليه النهارده، وهو مصطلح البيرسونال ديفلوبمنت او تطوير الذات، واللي بيتم تعريبه برضه بمصطلح التنميه البشريه. وقبل اي كلام خليني اقرا لك تعريف مصطلح التنميه البشريه او البيرسونال ديفلوبمنت من على ويكيبيديا. تطوير الذات هو عباره عن نشاطات تطور الوعي والهويه وتطور المواهب والامكانيه، وتكون اساس الانسان في الكثير من المجالات، وتسهل فرص العمل، وتحسن المعيشه، وتساهم في استيعاب الاحلام والطموحات، وتجلب الحبيب وترد المطلقه. اللي هو صحيح، هو انا ازاي ممكن استفيد من موضوع التنميه البشريه ده؟ يعني اروح لمين عشان ينمي بشريتي؟ بص، هو انت ممكن تروح تحضر دوره تدريبيه عند مدرب معتمد، هو نفسه ما يعرفش مين معتمده، بس ممكن تروح تحضر معاه، او تتفق مع لايف كوتش وتقعدوا سوا في كوستا كافيه تضربوا 2 اسبريسو، ويقول لك كلام منطقي جدا وبديهي جدا زي انك لازم تنسى الماضي الاليم، ركز في المستقبل السعيد. صحيح، وما تنساش تحاسب له على الاسبريسو وتدي له ثمن السيشن. او مدرب يوجا او معالج روحاني او واحد من خبراء الشكرات. مفيش استقرار سعادتك. او تيجي على نفسك بقى وتقرر تقرا كتاب عشان تكون الاستفاده الوحيده اللي هتطلع بيها من الموضوع ده هو انك تحسن لغتك، وان كان معظمهم لغتهم العربيه ركيكه. وقبل ما تسال اللي هو في حد بيصدق في الكلام ده، فخليني اقول لك ان حجم سوق التنميه البشريه واللي بيتضمن حاجات زي السيلف اويرنس، المنتال هيلث، والموتيفيشن وصل سنه 2021 لحوالي 41 مليار دولار، ومتوقع سنه 2022 تجيب ضرافها، والسوق ده حجمه 44 مليار دولار. ويحيينا ويحييك ربنا على سنه 2030 فمتوقع ان حجم سوق التنميه البشريه يوصل لحوالي 66 مليار دولار. تعالى بس، هو انت اول ما سمعت الرقم عايز تجري تبقى مدرب تنميه بشريه؟ رايح على فين؟ خليك كمل معايا الفيديو. وعشان اكون صادق معاك، فهو كنوع من المعارف اكيد فيه الكويس وفيه الوحش. يعني متصور من وقت للتاني انك تضطر تلجأ لرجل دين او واحد من الاشخاص المعروف عنهم الحكمه عشان تسمع من خبرته سواء الحياتيه او الروحانيه، او متوقع انك من وقت للتاني تحتاج لشخص تبتدي تحكي له عن مشاكلك عشان تشوف مشاكلك من منظور تاني
يمكن تلاقي حلول، بس الواقع بيقول ان مجال زي التنمية البشرية بقى الدجل فيه هو المسيطر اكتر. وبكده نكون عرفنا الثلاث مصطلحات اللي بيتم تعريبهم بكلمة التنمية البشرية. نرجع بقى للمصطلح المظلوم وهو مصطلح الموارد البشرية، فلو ما تمش ربطه خطأ بمصطلح التنمية البشرية بيتم وضعه في قالب واحد، وهو الموظف الغتت اللي قاعد على كرسيه وبيسأل بمنتهى البرود: شايف نفسك فين بعد 5 سنين يا اخ وائل؟ فلو جينا لتعريف إدارة الموارد البشرية هنلاقيها هي إدارة القوى العاملة، واللي بتختص بجذب الموظفين والاختيار والتعيين، التدريب والتقييم وإعداد المرتبات ومكافأة الموظفين والامتثال للقوانين وإجراء المفاوضات الجماعية مع العمال أو نقاباتهم. ومن التعريف ده نقدر نوصل لشوية حاجات، أهمها إن إدارة الموارد البشرية هي علم من علوم الإدارة وعلم مهم كمان. ومن ناحية تانية فالعمل في إدارة الموارد البشرية بيتطلب المعرفة بعلوم كتير زي العلوم المالية والعلوم القانونية والعلوم الاقتصاديه وحب على علم النفس. كمان لازم تبقى عارف ان شويه اللي بتقابل فيهم مسؤول الموارد البشريه وبيسالك شويه اسئله بتشوفها تقيله على قلبك جزء بسيط جدا من عمل مليان بالتقارير وشتات الاكسل والبيانات. وخليني قبل ما انهي الحلقه دي كواحد من العاملين باداره الموارد البشريه اقول لك الاداره دي مسؤوله عن ايه. الاداره دي مسؤوله عن الموظف من قبل حتى ما يدخل الشركه، عن طريق انها بتعرف احتياجات الشركه وبناء عليه بتعمل خطه سواء ربع سنويه او نص سنويه للتعيينات. كمان بتعمل الاعلانات الخاصه بالتوظيف وتبتدي تستقبل السير الذاتيه، وبناء عليه بتبتدي تعمل عمليه فلتريشن للسير الذاتيه اللي موجوده، تبتدي تكلم الناس اللي متقدمين للوظيفه وتقابلهم، ولو تم قبول الموظف بتبتدي تمشي معاه في اجراءات تعيينه سواء اداريا او قانونيا. وبعد كده بتتابع دوره حياه الموظف داخل الشركه لحد الاستقاله، سواء كانت مرتبات او مكافآت او جزاءات، عمليات النقل والترقيات، كل ده بتقوم بيه اداره الموارد البشريه لحد ما الموظف يقرر في يوم من الايام ان هو يسيب الشركه، وبناء عليه اداره الموارد البشريه بترجع تشتغل معاه تاني وتقوم بكل عمليات انهاء الخدمه سواء اداريا او قانونيا. وفي الاخر يجي واحد يقول لي اداره الموارد البشريه هي التنميه البشريه؟ انت بتقول ايه؟ لحد هنا تكون خلصت حلقتنا. لو عجبك محتوانا ما تنساش اللايك والشير، ولو حابب تشوفنا تاني ما تنساش الاشتراك في القناه. سلام.